السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس اليوم لو بلوريال دي نون، أي جمع الأسماء. كيف نحصل على الجمع من الأسماء المفردة في اللغة الفرنسية؟ يعني انطلاقا من الاسم المفرد، ما هي الكيفية التي ينبغي اتباعها حتى نجعل ذلك الاسم المفرد جمعا؟ En règle générale, un nom peut se présenter sous deux formes, le singulier et le pluriel. بمعنى أن الاسم يمكن استخدامه سواء مفردا أو جمعا. Le singulier يعني المفرد et le pluriel هو الجمع. Le singulier indique un seul être ou une seule chose. تعريف le singulier المفرد هو ذلك الاسم الذي يدل على شخص أو على كائن واحد أو شيء ما، شيء واحد فقط. أما le pluriel indique deux ou plusieurs êtres ou choses. بمعنى أن الجمع في اللغة الفرنسية يمكن الحصول عليه فقط باثنين، يعني اثنين فما فوق، لأن في اللغة الفرنسية لا وجود للمثنى، فقط لو سينغولير المفرد اي لو بلوريال الجمع. الجمع كما قلنا هو الذي يتكلم عن اثنين فما فوق. لو بلوريال دي نون كومان يعني جمع الأسماء العامة. Le plus souvent, le pluriel des noms communs se forme en ajoutant un S au singulier. يعني هذه القاعدة العامة التي نطبقها على أغلب الأسماء في اللغة الفرنسية، بمعنى أن للحصول على الجمع فقط نضيف ان S يعني حرف S في آخر الاسم المفرد. Exemple أمثلة: un élève. للحصول على جمع un élève نغير le déterminant un بدي élève، يعني كما ترون دي élèves، فقط نحتفظ بالاسم كما هو ونضيف S à la fin. une fille دي في يعني بنت، بنات دي في، فقط نغير une بدي ونضيف S إلى الاسم المفرد. le garçon les garçons، le تعوض بلي في البلوريال. les garçons نضيف S إلى آخر الكلام. la classe نغير لا بلي، et كلاس نحتفظ بها كما هي ونضيف اس الذي يعبر عن المفرد لكلاس. إذا كما ترون un élève des élèves، une fille des filles، le garçon les garçons، la classe les classes. les noms terminés par S, X, Z يعني الأسماء التي تنتهي ب S أو X أو Z. le singulier et le pluriel sont semblables، بمعنى أن المفرد والجمع يعني هناك تطابق كامل، يعني لا تغير الكلمة على الإطلاق. Exemple un bois، فقط نغير un بدي bois، كما ترون نحتفظ بالاسم كما هو bois. une noix دي noix نغير une par des. un nez des nez يعني الاسم يبقى كما هو ولكن نغير فقط le déterminant، يعني الأول un des une دي un des، ونحتفظ بالاسم كما هو. les noms terminés en al، الأسماء التي تنتهي بال tu nom en le pluriel en nous، يعني كل الأسماء التي تنتهي بال نحذف ال ونعوضها بلو فويال او، يعني a u x. إلا أن هذه الأسماء ليس كلها تحترم هذه القاعدة، هناك حالات استثنائية sauf يعني إلا، يعني كلمة بال، كارنفال، سيريمونيال، كورال، فيستيفال، بال، ريسيتال، ريغال، سانتال. يعني رغم أن الأسماء تنتهي بال إلا أنها سويب لا ريغل جينيرال التي تفيد أننا فقط نضيف اس إلى آخر الاسم المفرد للحصول على الجمع. لاحظ معنا إكزامبل ان شوفال، يعني اسم ينتهي بال ويدخل في الأسماء التي تطبق عليهم القاعدة تاع او، يعني ان شوفال نغير ان بدي، اي شوفو يعني نحذف ال ونعوضها ب ا يو اكس كما لدينا باللون الأحمر هنا. لكن شاكال من الأسماء التي تستثنيها هذه القاعدة. ان شاكال يعني نغير ان بدي ونحتفظ بالاسم كما هو، فقط نضيف اس ان شاكال. le pluriel des noms terminés en ou يعني الأسماء أو الجمع الأسماء التي تنتهي ب او، يعني a e a u أو a u أو e u أو o e u، يعني كلها تقرأ o. le pluriel de ces noms se forme en ajoutant un x au singulier، يعني الجمع تاع الأسماء التي تنتهي بهذه الحروف للحصول على الجمع تاعها فقط نضيف x. مثلا اكزامبل ان ايتو دي زيتون، ان تغير بدي و
نضيف اكس في اخر الكلام. ان فو دي فو، ان فو دي فو. مي ليكسيبسيون دو سيت ريغل سون، يعني الاسماء التي تستثني هذه القاعده. لدينا لاندو، ساغو، بلو، بنو. برين ان اس او بلوريال. يعني هذه الاسماء يعني الحالات الخاصه ينبغي حفظ عن ظهر قلب حتى لا نخلط بينها وبين القاعده العامه. لدينا مثلا اكزومبل ان بنو، رغم انها تنتهي ب او الا اننا للحصول على الجمع فقط نضيف اس. ان بنو دي بنو. يعني كما قلت الحالات الخاصه ينبغي حفظها عن ظهر قلب. لي نون تيرميني اون او، يعني الاسماء التي تنتهي ب او اي. لو بلوريال سو فورم ان اجوتون ان اس، يعني فقط الجمع نحصل عليه فقط باضافه اس الى الاسم المفرد. اكزومبل ان كو دي كو، يعني ان تعوض بدي ونضيف اس الى اسم مفرد اللي هو كو كما ترون هنا بالاحمر، فقط نضيف اس. مي اوسي il y a des exceptions، كذلك هناك حالات خاصه. لي نون مثلا بيجو، كايو، شو، جينو، يبو، جوجو، بو، برين ان اكس او بلوريال. يعني هذه الاسماء المذكوره في الاخير هي للحصول على الجمع تاعها نضيف اكس. اكزومبل ان شو دي شو. لي نون تيرميني اون اي، يعني ا اي ال تقرا اي في الفرنسيه. ils ont un pluriel régulier en اي، يعني فقط نضيف اس الى الكلمات التي تنتهي بهذه الحروف. ان غي، اكزومبل ان غي دي غي، فقط نغير ان بدي غي، نضيف اس الى اخر الاسم المفرد. مي بي، كوري، ايميل، سوبيري، ترافاي، فونتي، فيرتي اون لو بلوريال اون اكس، يعني او اكس. يعني الاسماء هذه الاسماء الاخيره يعني حالات خاصه للحصول على جمعها نحذف ا اي ال ونعوضها ب ا يو اكس. ان ترافاي مثلا دي ترافو. لي نون ايول، سيال، اوي، ils ont des pluriels irréguliers، يعني الجمع تاعهم لا يتبع اي قاعده. كما ترون لايول لي زايو، لو سيال لي سيو، لوي لي زيو، حتى لو راديكال شونجونت، حتى جذر الكلمه يتغير هنا. اتونسيون، يعني انتباه. الاسماء التي تستعمل كثيرا في اللغه الفرنسيه ينبغي حفظها عن ظهر قلب. عندنا جونتيل اوم، جونتيل اوم، يعني الجمع تاعها نضيف اس في، لانها كلمه مركبه في النصف الاول تاعها وفي النصف الثاني. جونتيل تنضيف اس واوم نضيف الى اس. بونوم، بونوم، الجمع تاعها كذلك نضيف اس في الطرفين، يعني الاول والثاني. بونوم. مسيو تتغير الى ميسيو. مدام، ميدام، مادموزيل، ميدموزيل. وهكذا نكون قد أنهينا درس اليوم، جمع الأسماء الفرنسية لو بلوريال دي نون، يعني استنادا إلى المفرد بالاعتماد على المفرد. ما هي الطرق التي ينبغي نهجها حتى نحصل على الجمع؟ يعني هذه الأمور ينبغي حفظها والتدرب عليها كثيرا حتى نتمكن من تعلم اللغة الفرنسية تدريجيا. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.